تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. مجدي مدرسة سنة زياد محبة كوكب أودي طالبان سارة استاذان سارة بالخصوص شيخ عثمان وشيخ نعمان وشيخ فرقان سارة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك
بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر قل ما أسألكم عليه من أجر إلا ما يتخذ إلى ربه سبيلا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا ما ما شاء الله أحسنت وأجملت يا شيخ ما شاء الله. قل ما أسألكم عليه من أجر قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء يتخذ إلى ربه سبيلا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من يا سلام يا سلام. وتوكل على الحي الذي لا يموت وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وتوكل على الحي الذي لا
وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. ما شاء الله بارك الله. أحسنت وأجملت يا شيخ، أرشدت وأسعدت ما شاء الله. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. ما شاء الله. تبارك الذي جعل في السماء بروجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا
يا حافظ السبع الطوال وسورة الرحمن والأمثال والفرقان، يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالإحسان، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار وتاج وقار. بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك، الله يزيدك ما شاء الله يا شيخ محمود كمال النجار. تبارك الذي جعل في السماء بروجا تبارك الذي جعل في وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ما شاء الله بارك الله، فتح الله عليك، أحسنت وأجملت يا شيخ. نعرے تکبیر، نعرے تکبیر. قراء مصر، قراء مصر الشيخ محمود كمال النجار. وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ما شاء الله بارك الله، أحسنت وأجملت يا شيخ. الله يزيدك والله يبارك فيك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها مستقرا ومقاما
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك